Bonjour tout le monde et bienvenue dans une nouvelle vidéo de notre chaîne Le Petit Prof 5. La séance précédente, خليناها في définition des systèmes. Oui, c'est une définition des systèmes. عطينا définition des systèmes, oui. عرفنا شنو هو المنيو extérieur. On a déjà vu ça. D'abord, ندوزو les types de systèmes. Donc, قلنا السيستم هو داك الجسم اللي باغي ندرسو التغيرات ديالو او بيان التحولات اللي كتوقع فيه او بيان لي زيشونج ديالو مع المحيط الخارجي سيتادير التبادلات اللي كيدير مع المحيط الخارجي. دونك دابا نشوفوا الانواع ديال السيستم. En général, il y a trois types de systèmes. كاين عندنا système ouvert, système fermé ou bien système isolé. غنشرحوا كل واحد على حده وغنفهموهم امر بسيط جدا. شي الترموديناميك بالخصوص موديل ساهل بزاف وزوين في القرايه. دونك système ouvert قال لك السي il peut échanger avec l'extérieur de la matière et de l'énergie بين قوسين chaleur travail. ما واضحش الديفينيسيون دونك انا نشرح لكم. قال لك السي هاد السيستم اوفر هو سيستم اللي كيقدر يتبادل لينا مع الوسط الخارجي او بين المحيط الخارجي، يقدر يتبادل معاه الماده كوم يقدر يتبادل معاه حتى الطاقه. غومارك ملاحظه مهمه جدا ملي كندويو على لينيرجي في الترموديناميك، وحده من الجوج يا لا شالور يا لو طرافاي. هادو هما كاين بزاف ديال الانواع ديال لي زينيرجي، ولكن حنا غنهتموا بلا شالور ولا طرافاي. دونك السيستم يقدر يتبادل مع المحيط الخارجي الا كان كيتبادل معاه الماده والطاقه في نفس الوقت، كنقولوا ان هذا السيستم راه اوفر. غنعطيكم اكزامبل بيان سور باش تفهموا، حيت سون اكزامبل ما تفهموا حتى حاجه. غنعطيكم اكزامبل دو بوا كي بغو. عندنا الا خدنا على سبيل المثال خدنا واحد القطعه ديال الخشب ياك فوالا وحطيناه في النار. الا حطيتي ديك الخشبه في النار اش غادي يوقع؟ غدوز واحد المده غيبان لك الدخان خارج من داك، غيخرج الدخان حاجه عاديه. هذاك الدخان في الاساس شنو هو؟ وي بيان سور خشب لو بوا. هذاك الخشب ملي كيتحرك كيولي عباره عن دخان. اذا الدخان راه ماده. اذا هذاك الخشب اش دار؟ تبادل مع الوسط الخارجي، تبادل معاه ماده لا ماتيير. سطروا لنا لا ماتيير يعني تبادل لا ماتيير. غنشوفوا دابا واش غيتبادل لينا الانرجي مع الوسط الخارجي. الخشب ملي كيبدا يتحرك الا قربتي حداه، الا قربتي غير صبعك لهداك الخشب اللي كيتحرك كي غتلقاه سخون. اذا كيتبادل الحراره. دونك الخشب كيتبادل لنا حراره، ولكن الملاحظه الخشب اللي محروق ماشي خشب سامبل عادي. دونك الخشب اللي محروق كيتبادل لنا مع المحيط الخارجي الحراره اللي هي عباره عن انرجي. دونك كيتبادل انرجي او ميم طون كيتبادل مع لا ماتيير. دونك كنقولوا ان هذا السيستم اللي هو الخشب محروق كنقولوا عليه انه سيستم اوفر. كنظن ما كاينش شي اشكال لحد الان في السيستم اوفر. دونك ندوزو السيستم فيرمي. قال لك السيستم فيرمي il peut échanger avec l'extérieur de l'énergie, c'est-à-dire chaleur, travail, mais pas de la matière. فوالا السيستم فيرمي كيتبادل لينا مع الوسط الخارجي
غير لينيرجي فقط. يعني السيستم فيرمي ما غاديش يتبادل لك ماده، ما غاديش يتبادل لنا الماده مع الوسط الخارجي. يعني الخشب اللي كيتحرك ماشي سيستم فيرمي. داكور. نعطيكم اكزومبل. لو غاز سيركولون دون لو سيركوي دان ريفريجيراتور. اش هاد الزمارة اش هاد الولادة. دونك انا غنشرح لكم. ملي كتمشي للثلاجه، الظهر ديال الثلاجه اش كتلقاو واحد السيركوي فيه بزاف ديال بحال التيوات. دونك هذوك التيوات اش دايز فيهم غاز. فوالا هذاك الغاز كيكون بارد ياك. دونك يقدر يتبادل هذاك الغاز، هو اللي كيعطينا ديك الحراره طايحه بزاف اللي كتعطينا التبريد. دونك هذاك الغاز كيكون دايز في الثلاجه في الظهر ديالها في دوك الانابيب، كيقدر يتبادل الحراره. البروده راه هي حراره ولكن كتكون منخفضه بزاف لمن لا يعرفها. دونك غيتبادل لنا حراره، ولكن هذاك الغاز راه ما كيخرجش من داك التيو، كيبقى وسط، يعني كيبقى كيسيركولي فيه، كيبقى يدور فيه. دونك كنقولوا ان هذاك الغاز اللي كيسيركولي في داك السيركوي ديال الريفريجيراتور كنقولوا انه سيستم فيرمي. اسكو سي كلير؟ باسكو كي باسكو كي ايشونجي مع الميليو اكستيريور جوست لينيرجي، والانرجي في هذه الحاله شنو هي؟ شالور. دونك دونك لير. دونك ندوزو للسيستم ايزولي. قالك هاد السيستم ايزولي il ne peut échanger avec le milieu extérieur ni énergie ni matière. milieu ايزولي عفوا السيستم ايزولي ما كي والو ما كيشونجي مع الميليو اكستيريور حتى حاجه، لا ماتيير ني انرجي. نعطيكم اكزومبل. هو في الصراحه ما نقدروش نحصلوا على سيستم ايزولي في هذا الكون. انا نقول لكم علاش. السيستم ايزولي الوحيد اللي نقدروا نقولوا انه سيستم ايزولي هو لونيفير، هو الكون. الكون بحكم ما عندوش حدود، يعني ما كاينش ميليو اكستيريور اصلا. واش فهمتيني؟ اصلا ما كاينش ميليو اكستيريور بالنسبه للكون. الا اعتبرنا الكون هو لو سيستم، راه ما كاينش ميليو اكستيريور. دونك نقدروا نعتبروه ايزولي. واش فهمتي؟ حيت جميع عفوا التفاعلات تلف لي الكيمياء مع الفيزياء. دونك حيت لي زيشونج هو اصلا ما غاديش يقدر، ما كاينش محيط خارجي اللي يقدر يتبادل معاه الطاقه ولا الماده، ما كاينش. دونك نعتبروه سيستم ايزولي. نعطيكم واحد ليكزامبل اللي بسيط. ترموس كيحافظ باش نغشي فيه القهوه، غادي يحافظ على درجه الحراره ديالها. بيان سور القهوه ما تخرجش من الترموس، غادي يحافظ على درجه الحراره ديالها، ولكن غير واحد المده. نقدروا نقولوا حنا نهار كاع 24 ساعه باغ اكزومبل. مي يعني نقدروا نقولوا ان هذاك الترموس هو سيستم ايزولي لمده 24 ساعه. فهمتوني؟ هذا هو دابا كون كان الترموس كيبقى محافظ لينا على الحراره ديال القهوه في وسطو، غادي نقولوا انه سيستم ايزولي، توجو غيبقى ايزولي. فهمتوا الفكره اللي بغيت نوصل لكم؟ كنظن واضحه. دونك سي غنشوفوا دي زابليكاسيون نيت تشوفوا راسكم واش فهمتوا ولا لا. قال لك السي غنعطيوك اكسبرسيون، قول لنا واش هاد السيستم، هاد لي سيستم هادو واش اوفير ولا فيرمي ولا ايزولي. دونك لا فلام دي بوجي الشمعة. ركز معايا مزيان. الشمعة ملي كتشعلها كتقرب حداها كتلقى واحد الهاله ديال الحراره، كتلقى سخونيه. فهمتي؟ قريب ملي كتقرب الشمعة كتلقى واحد الهاله ديال الحراره. دونك تبادل لنا الانرجي ها وحده. زيد الا لاحظتي ان الشمعة ملي كدوز واحد المده كتبدا تذوب وكتبدا بحال قلتي كتسرح، يعني كتفوت الحدود ديالها، بحال قلتي كتدخل في المحيط الخارجي. دونك غنعتبروها كتبادل حتى الماده حيت كتذوب. دونك لا فلام دي بوجي ديال الشمعة، لا فلام دي بوجي
système quoi, système ouvert. Voilà. علاش حيت قلنا ان السيستم اوفر كيتبادل الانرجي اي لا ماتيير. قال لك لو كيبوي دون زون كاسرول، الماء اللي كيغلي في واحد الكاسرونه، نقولها لكم بالدارجه، في واحد الكاسرونه، كاسرول اون كاسرول راهي كاسرونه. شوف باش تشوف، باش تعرف الفرونسي عنده واحد القرابه كبيره مع الدارجه. دونك قال لك لو كيبوي دون زون كاسرول، مالو سيستم اوفير حتى هو. علاش؟ غنحاول نزرب شويه. حتى هو سيستم اوفير علاش؟ حيتاش الماء ملي كيبدا كيغلي اش غادي يدير؟ غادي غادي يغلي بزاف، غادي يخرج من هذيك الكاسرول، غادي يبدا الجزيء ديال الماء غتزيد السرعه ديالها، يعني غادي يخرج من الكاسرول. دونك تبادل لينا الماده. وبيان سور الا قربتي عند ديك الكاسرول غتلقى حتى واحد الهاله ساخنه، دونك تبادل حتى لا شالور مع الميليو اكستيريور. دونك سيستم اوفير. بيل الكتريك سيتادير بطاريه، البطاريه كتعطينا طاقه كهربائيه، ولكن الماده اللي وسطها كتبقى فيها ما كتخرج. دونك سيستم فيرمي باسكو كي ايشونجي مع الميليو اكستيريور، كي ايشونجي مع جوست لينيرجي. لينيرجي في هذه الحاله هذه الحاله خاصه الانرجي في هذه الحاله هي عفوا l'électricité. L'air contenu dans une chambre en acier indéformable et étanche thermiquement. قال لك الهواء اللي كاين في واحد الشومبر، في واحد الغرفه، غرفه انديفورمابل، زعما انديفورمابل ما كيتغيرش الشكل ديالها، اي ايطونش تيرميكمون، معزوله حراريا، يعني الحراره اللي كاينه في ديك الغرفه ما غاديش تخرج. وبما ان الشكل ديالها انديفورمابل، دونك الهواء اللي كاين في ديك الغرفه ما غاديش يخرج من ديك الغرفه. دونك ما غادي يكون عندنا لا تبادل ديال الانرجي لا تبادل ديال لا ماتيير. دونك سيستم كوا سيستم ايزولي. Maintenant, on va voir l'état d'un système, variable, équation et fonction d'état. نعرفوا العجب تا هو شنو هو، نشوفوا شنو هما لي فاريابل وشنو هي ليكواسيون ديتا. فوالا. قال لك سي connaître l'état d'un système, c'est déterminer à tout instant T les valeurs d'un nombre minimum de grandeur mesurable, la quantité de matière, la pression, la température, le volume, appelé pour cette raison variable d'état capable de décrire le système. غنجيكم من الاخر ونشرح لكم اش بغاو يقولوا لكم هنايا. بغا يقول لك السي ان اي سيستم باش كنعرفو، نعطيك واحد ليكزامبل بعدا قبل ما ندخل لك السيستم. دابا الانسان باش كتعرفو بالاسم ديالو، اسم شخصي، اسم عائلي، العمر ديالو باغ اكزومبل، ياك؟ كذلك السيستم باش غادي نعرفو بواحد 3 ديال لي غروندور امبورطون. عندك لا بريسيون، عندك لا تمبيراتور، عندك لو فوليوم. هادو هما لا كارت ناسيونال ديال السيستم، هادو هما اداه التعريف ديال السيستم. داكوغ؟ دونك بالنسبه لو نومبر نورمال ما كنهتموش به في الثيرموديناميك فيزيك، وتوجور ماشي توجور ولكن غالبا كنعطيو اون مول كنعتبرو كونستون، دونك ما كنهتموش به. قال لك لي فاريابل ديتا ne sont toujours pas indépendantes. Certaines d'entre elles peuvent être liées par une relation appelée l'équation d'état du type FPVT est égal 0. هاد اللعيبه ما تفهموش، ندوز لاباج سويفونت عاد باش غادي نحاول نشرح لكم. قال لك هاد لي فاريابل ديتا ماشي دائما مستقلين، يعني راه تقدر الا حسبتي مثلا البريسيون ولا طومبيراتور تقدر تجبد الفوليوم انطلاقا من البريسيون طومبيراتور. سيتادير اللي بغيت نقول لك انه ماشي ديما كيكونوا مستقلين، سيتادير ان تقدر تلقى غولاسيون ما بين هذاك البريسيون وهذيك الطومبيراتور وهذاك الفوليوم، وهي اللي غنشوفوا دابا. وهاد اللعيبه ديال ليكواسيون ديتا انا غنشرحها لكم. ليكزامبل غنشوفوا ليكزامبل ديال ديال الغاز بارفي. ليكزامبل ديال الغاز بارفي، البريسيون ديالو بي، الفوليوم في، لا تمبيراتور تي، دونك نومبر دو مول ان سون ليي بار لا غولاسيون. تعقلوا هذيك الغولاسيون ديال بي في ايكال ان ار تي هي اللي غنخدموا بها دابا. دونك
بي في ايتيكال ان ار تي. الا شدينا ان ار تي ودينا للطرف الاخر حدا بي في غتولي عندنا بي في موان ان ار تي ايتيكال زيرو. اش كتلاحظوا هنايا؟ كتلاحظوا ان بي راه نقدروا نكتبوها بدلاله في و تي. غومارك ار و ان مدوش ليا عليهم، حنا اللي كيهمنا هو بي في تي، حيت هما اداه تعريف ديال السيستم. السيستم في هاد الحاله هو الغاز بارفي. نقدروا نلقاو ان بي بالنسبه للغاز بارفي بي ايتيكال ان ار تي سور في. ياك فهمتوني اش درت؟ غادي نخلي بي في طرف وغندي كلشي في الطرف الاخر، غتولي عندي بي كتساوي لنا ان ار تي سور في. يعني بي كتبتها اون فونكسيون دو تي و في، باسكو لي فاريابل شنو هما؟ لي فاريابل هما بي و في و تي. بي كتبتها اون فونكسيون دو في تي، اذا بي كتساوي لنا اف في تي. ياك يعني بي كتبتها اون فونكسيون دو في تي، في تي نقدر نكتبها اون فونكسيون دو بي تي، و تي حتى هي نكتبها اون فونكسيون دو في بي. في كتساوي لنا ان ار تي سور بي، ياك، و تي كتساوي لنا بي في سور ان ار. دونك نقدر كل وحده نقدر نكتبها بدلاله المتغيرات الاخرين. يعني الا بغيت يعني اش قال لك هنا il suffit donc pour définir l'état d'une certaine quantité de gaz parfait de connaître la valeur de deux des trois variables. قال لك السي عرفتي غير جوج، لا عرفتي غير مثلا غير البريسيون والفوليوم صافي التمبيراتور راه ساهله باش تعرف، حيت عندك ديك العلاقه اللي باش تجبد لا طومبيراتور. لا عرفتي مثلا الفوليوم والتمبيراتور ساهله باش غتجبد بي، انت عارف من هاد العلاقه. هذا هو ليسونسيال ديال هاد لاباج هادي. هذيك اللعيبه ديال فونكسيون ديتا ليكواسيون ديتا كيفاش دو تيب اف بي في تي تيغال زيرو. بالنسبه لهادي بي في موان ان ار تي تيغال زيرو، يعني راه فونكسيون، هادي راه بحال المتغيرات شنو هما بي و في و تي. يعني فونكسيون كديبوندي كتعتمد على ثلاثه المتغيرات غتساوي لنا زيرو. واش فهمتي؟ هاد الفونكسيون واش كتساوي لنا بي في موان ان ار تي موان ان ار تي هي اف في هاد الحاله هادي. واش فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ دونك نختم الفقره بهاد لاباج هادي. اون بو سيباري لونسومبل دو سي فاريابل ديتا. دابا هاد لي فاريابل ديتا اللي شفنا قبيله هما كاين بزاف ديال لي فاريابل ديتا، ولكن انا اللي قلت لكم اللي كيهمونا هما البريسيون، التمبيراتور، لو فوليوم. دونك لي فاريابل اكستنسيف بروبورسيونيلمون عفوا بالنسبه لي فاريابل ديتا كاين جوج ديال الانواع. كاين فاريابل اكستنسيف وكاين فاريابل انتنسيف. الفاريابل اكستنسيف بلا ما نقرا لكم التعريف والتخربيق هذا غيدوخكم، نشرح لكم داكشي مبسط ساهل ناضي كناضي. فاريابل اكستنسيف اش كاينين؟ الا شديتي مثلا نعطيك واحد ليكزومبل غتفهموا ندير غير من ليكزومبل. الا شدينا واحد الكتله فيها 5 غرام وجمعتيها مع كتله فيها 5 غرام، الناتج شحال غيكون؟ 10 غرام. فوالا. اذا اش كتلاحظ ان الكتله لا ماس راها اديتيف، يعني قابله للجمع. الا جمعتها كتعطيك المجموع ديالها. اذا كتسمى لا ماس في هذه الحاله كتسمى فاريابل اكستنسيف. لا ميم شوز بالنسبه للفوليوم، حتى هو فوليوم في ان مثلا كيساوي 10 لتر زدتي على 10 لتر وغتعطيك 20 لتر، يعني الفوليوم حتى هو اديتيف، يعني حتى هو فاريابل اكستنسيف. مي الفاريابل انتنسيف لا. فاريابل انتنسيف مثلا شديتي واحد الجسم، مثلا شديتي باغ اكزومبل لتر ديال الماء، درجه الحراره ديالو 25 درجه، وجمعتيه مع اطرو اخر ديال الماء درجه الحراره ديالو حتى هو 25 درجه. واش هذاك جوج لتر اللي غنحصلوا عليها درجه الحراره ديالها غتكون 50 درجه؟ لا، غتكون 25، غتكون نفس القيمه. دونك في هذه الحاله كنقولوا ان التمبيراتور راه فاريابل انتنسيف. لا ميم شوز بالنسبه للبريسيون، لا ميم شوز بالنسبه للماس فوليميك. هنا اكزومبل ان لتر دو 300 كلفين بلس ان لتر دو 300 كلفين كيعطينا 2 لتر دو 300 كلفين. واش فهمتوا البلان كيفاش؟ هنا لا لاحظتوا اللتر سيتادير الفوليوم جمعتي مع الفوليوم عطاك جوج، ولكن الحراره لا بقات كما هي.
يعني الفوليوم est une grandeur extensive et la température est une grandeur intensive. دونك غنخشم من هنا، وصلنا ل 20 مينوت. دونك بزاف حتى في الابلود غادي تعطل ليا شويه. دونك الى اللقاء، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله. كنشكركم بزاف على المتابعه. بيس.